الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله النهاردة يا شباب هنشرح الفرق بين العدد الكتلي والعدد الذري بطريقة سهلة جدا، وهقول لك إزاي تحسبهم للصف الأول الإعدادي، يعني سنة أولى إعدادي. تركز معانا النهاردة، هنشرح لك بطريقة سهلة جدا على طريقة عم بهيج بتاع السمك. احنا يا شباب قلنا إكس أي عنصر اللي فوق على الشمال اسمه العدد الكتلي أو عدد النيوكليونات، واللي تحت على الشمال اسمه العدد الذري. قلنا يا شباب اللي فوق على الشمال اسمه العدد الكتلي، وده برمز له بالرمز ايه؟ وده بيساوي عدد البروتونات الموجبة داخل النواة زائد عدد النيوترونات المتعادلة داخل النواة. طب والعدد الذري يا مستر؟ قلنا العدد الذري برمز له بالرمز زي، ده بيساوي عدد البروتونات الموجبة داخل النواة وبيساوي عدد الإلكترونات التي تدور حول النواة. طب يا مستر فين الطريقة اللي انت قلت عليها اللي هي بتاع عم بهيج بتاع السمك؟ قلنا يا شباب عم بهيج بتاع السمك بيقول لك جمبري راس وديل، فاحنا نقول ايه؟ العنصر برضو راس وديل. العنصر يبقى راسه كتلي وديله ذري، يبقى راسه كتلي، راسه كتلي وديله ذري، يبقى راسه كتلي وديله ذري. الطريقة دي يا شباب هتفهموها بطريقة سهلة جدا على طريقة ايه؟ عم بهيج بتاع السمك اللي هو كان بيقول لك جمبري راس وديل، فانا هنا هقول له العنصر راس وديل يبقى راسه كتلي وديله ذري. وهنا يا شباب قلنا العدد الكتلي برمز له بالرمز ايه؟ او العدد الكتلي برضو اسمه عدد النيوكليونات، يبقى العدد الكتلي هو مجموع البروتونات زائد النيوترونات. العدد الذري ذري زي بيساوي البروتونات بيساوي الالكترونات. العدد النيوترونات يا شباب لو قال لي احسبه هيساوي العدد الكتلي اطرح منه العدد الذري، يبقى كتلي ناقص الذري، كتلي ناقص الذري، يبقى النيوترونات اطرح اللي فوق ناقص اللي تحت، اللي فوق ناقص اللي تحت هيدينا عدد النيوترونات. مثال يا شباب بيقول لي عنصر اكس العدد اللي فوق اسمه ايه؟ الكتلي، اللي تحت اسمه ايه؟ ذري، يبقى راسه كتلي وديله ذري. احفظها بقى يا شباب بالطريقه دي مش هتنساها تاني ابدا. يبقى الكتلي بيقول لي اوجد العدد الكتلي، يبقى العدد الكتلي قلنا ايه؟ الكتلي راسه كتلي، فين الراس اهي؟ يبقى 40 يا شباب. طب عدد النيوكليونات برضو يا مستر انت قلت لي الكتلي بتساوي النيوكليونات، يبقى 40 يا شباب. طب العدد الذري راسه كتلي وديله ذري، يبقى الذري 20. طب عدد البروتونات قلنا يا مستر انت قلت لي العدد الذري بيساوي عدد البروتونات، يبقى 20 برضه. طب عدد الالكترونات انت يا مستر قلت لي ان الذري بيساوي البروتونات بيساوي الالكترونات، بيساوي 20. طب عدد النيوترونات اللي هو ان انت قلت لي يا مستر النيوترونات اطرح الايه من واقول له ناقص الزد، يبقى بيساوي 40 ناقص 20 هيساوي 20، يبقى عدد النيوترونات 20 يا شباب. وشكرا، طريقة سهلة جدا افهموها او غنوها على طريقة عم بهيج بتاع السمك شباب. شكرا يا شباب.